خلاص؟ طيب then ايه الفرق ما بين الكونيوزس نوموكونيوزس وبقيه الميلياري شادوز؟ هو في الدنسيتي. الدنسيتي اوف ذا الميلياري شادوز بتاعت النوموكونيوزس عاليه جدا نتيجه ان هي فيها زلط ورمله وهاي density materials. Then this is the miliary shadows of TB and this is the miliary shadows of pneumoconiosis. And you know, one of the most common complications of pneumoconiosis is the development of what is known as progressive massive fibrosis. Progressive massive fibrosis عبارة عن إن النوديولز بتتلم كلها مع بعض وتعمل كتلة من النوديولز في مكان معين جدا ومشهور جدا لدرجة ان ده يعتبر عندنا احنا في الامتحانات سبوت دايجنوز. لما حد يجيب لك شيست اكس راي زي ده كده وفي كرومبتين، عارفين الكرومبة؟ لا مش الخاص. ايوه ملفوف. مش من ايوه الملفوف. الكولي فلاور ده اللي هو القرنبيط اللي هو الزهرة يعني، صح؟ الكرومبا الملفوف حاجة كبيرة كده اهوت on either side of the mediastinum. خلاص؟ Whenever you see this on either side of the mediastinum high up in the chest ما هماش عند الهايلم ولا لتحت، then you know that this is progressive massive fibrosis secondary to pneumoconiosis. And the progressive massive fibrosis, because of the pneumoconiosis, it will contain calcium. Then you see these masses on either side of the mediastinum containing calcium. And if you look in the mediastinal window, you should not see pulmonary nodules, بالذات لو كانت صغيرة كده. لكن لما تشوف pulmonary nodules in the mediastinal window تعرف إن هي very dense. And then you got the pneumoconiosis diagnosis, and also you can see calcium in the lymph nodes in the hilum. And this is the case of silicosis. واحد من الديزيزز اللي ملوش دعوة بالنوموكونيوزس لكن شبههم اسمه alveolar microlithiasis. ان alveolar microlithiasis عبارة عن heavy deposition of high density material in the alveoli of unknown etiology. And this patient is almost always asymptomatic. وديت واحدة من الحاجات اللي هي بتعرفك ان على تشخيص. تلاقي عيان الشيست بتاعه مش باين منه حاجة خالص وهو جاي بيعمل تشيك اب عشان هيسافر او عشان هيشتغل. تقول له النفس يقول لك ممتاز، الحرارة ممتاز، مش عارف ايه، ما بيشتكيش من حاجة مطلقة. Then you got the X-ray which is highly diagnostic بانك انت بتلاقي high density lesions in the basis of the lung characteristically masking the cardiac shadow. You cannot see the heart من الأوباستس لأن الأوباستس density بتاعتها عالية جدا and they surround the heart and you cannot see the cardiac shadow. واحدة بقى من المميزات الرهيبة جدا جدا ما يعرف باسم the black pleural line. And this lesion does not affect the pleura. وبالتالي هتلاقي البلورا خط اسود ما بين الريبس البيضاء وما بين اللنج البيضاء. And whenever you see this line, you got the final diagnosis which is pulmonary alveolar microlithiasis. ولو عملت سي تي هتلاقي اللنج مبيضية كده زي ما انت شايف نتيجة وجود high density material inside the lung. And this high density material ممكن ما تبقاش متوزعة بالتساوي. ممكن حتة تبقى heavily affected وممكن حتة تانية تبقى less affected ولكن the disease is an easy diagnosis. يبقى أنت عندك كم نوديول في الشيست الميلياري؟ 5. ميلياري تي بي، ميلياري shadows of pneumoconiosis، وميلياري metastasis، ميلياري sarcoid، ميلياري alveolar cell. والميلياري بتاع الالفيولار سيل معروف لأن ما بيقعدش ميلياري خالص. لازم يتلم على بعضه ويعمل ايه؟ ماتشز او لا بقول لك ايه؟ انت مدسوس صح؟ طيب بيتلم على بعضه يعمل كونسوليديشنز. ها؟ اللي بيتلم على بعضه يعمل فايبروزس هو الايه؟ النوموكونيوز. ننتقل الى اخر واحد بقى اللي هو ذا سيستيك باترن. واحنا اتفقنا ان السيستيك باترن ما بيتشخصش من البلين اكس راي وده مثال. ادي البلين اكس راي اهو ولو انا قلت لك انت شايف ايه هتقول خطوط وده اشهر حاجه لانك انت بتشوف only the wall of the cyst and you don't see the هواء in the cyst then هتقول انا شايف interstitial shadows. لما تعمل سي تي هتلاقي كله مليان ايه؟ cysts زي ما انت شايف.
كام واحد بيعملوا سيست؟ 6. اول واحد اشهر واحد على الاطلاق هو الهيستوسايتوزس اكس او لانجرهان سيل هيستوسايتوزس، والانفيزيما والسيستيك برونكيكتس، تيوبروسيس سكليروزس، ليمفانجيو لايو مايوماتوزس، وليمفوسيتيك انترستيشن نمو. كل دولت بيتشخصوا سهل جدا ما عدا الاخير. الاخير هو اللي ملوش سبيسيفيك دايجنوستيك كرايتيريا، لكن الباقيين سهل قوي انك انت تشخص هيستوسايتوزس، سهل، ليمفانجيو سهل، كل الحاجات الثانيه سهل. And this is an example. عيان عامل chest X-ray BA and lateral and you can see interstitial shadows. ده أقصى حاجة. لو عملت ال CT then you got numerous cysts in the lung. في شوية هنا واضحين لأن حواليهم زي consolidations كده. لكن أغلبية السيتس you cannot got من الإيه؟ من البلين X-ray. إذا هذه هي الصورة بتاعت الهيستيوسايتوزس اللي تطبعها في الذاكرة. عبارة عن ايه؟ سيستس كبيرة in the lung مليانة هواء، الجدار بتاعها ملموس يعني well appreciated، وفي حتت في اللنج فاضية سليم. Then this is the cysts of Langerhans histiocytosis أو histiocytosis X. This is the classic appearance of the histiocytosis. And the histiocytosis may affect part of the lung. يعني مثلا تلاقي هنا شوية cysts كده صغيرين، وهنا هو برضو شوية cysts تانيين، وهنا هو برضو شوية cysts تانيين. And these cysts are totally different من الهانيكومبينج. لأن في الهانيكومبينج you should have interstitial lung disease بتاع الفايبروزس and you should have traction bronchiectasis and these are مش موجودين. لكن if you look to the chest X-ray you cannot see the lesions على الإطلاق. The cystic pattern is not diagnosed mainly from the plain X-ray usually. Then you see the lymphangio which ليه characteristic picture. نمرة 1 إن السيستس كتار أكتر من الهيستيو، إن السيستس أصغر من الهيستيو، إن الوول أرفع من الهيستيو، إن اللنج كلها is affected ما فيهاش تفاضل. خلاص؟ بعد كده this disease is confined to females، يعني ما بيجيش في الميل. طبعا لو حد قالك يعني ما ينفعش يجي ليمفانجيو في الميل، ينفع بس مربع عليك. هاي عشان بس ايه نسكت كل الاصوات. This is only in females. عارفين في النيزوفارينجال انجيوفايبروم ديت ريبورتد في الكتب ان هي is only confined to males boys، يعني اللي هم في سن ال 20 والكلام دوت. وان في واحد ريبورتد حاله في بنت، ونتيجه ان هو عارف ان ما بتنفعش في البنات فعمل لها جينوتايبنج فما طلعتش بنت، يعني طلع الكروموسومز مش ماشيه مع ان هي بنت. احنا بقى عندنا في مصر عملنا كده وعملنا جينوتايبنج وطلعت بنت برضه. خلاص؟ فانت مفيش لكن ده معروف قوي ان هو يعني لحد ما فيري كومن في الفيميلز، وسبيشالي الفيميلز الصغيرين اللي هم in the reproductive age، والسيست زي ما انت شايف اصغر من التانيين and they usually involve most of the lung. لو انت بصيت على البلين اكس راي هتقول interstitial lung disease، مظبوط كده؟ and we recommend a high resolution CT علشان تعرف ايه اللي ورا الانترستيشال lung disease. Then you see numerous cystic patterns، واحدة ست في ايج صغير. Then you know that this is lymphangiomyomatosis. And lymphangiomyomatosis والهيستوسايتوزس أي سيست ممكن ينفجر ويعمل نوموثوركس ويكولابس اللنج اللي تحتيه. and عشان تعرف ده كان أصله إيه تبص في اللنج التانية. Then you got the appearance. الانفيزيما طبعا مش محتاجة فرق ولا حرف. emphysema, hyperinflated lung, low flap diaphragm, regular-shaped heart, widening of the retrosternal and retrocardiac spaces, prominent central vascular shadows, peripheral attenuation of the vascular markings. كل دي علامات بتاعة الايه؟ الانفيزيما. وطبعا في مقاسات بقى اللي هو ازاي الدايفرام بيبقى فلاتند والقبه بتاعته المفروض طولها كام، ازاي الريتروسترنال سبيس بيبقى وايدند والمسافه الاكسبتبل بتبقى كام. كل دي مش هي بتاعت يعني الكلينيكال في المقام الاول.
And if you have the chest X-ray, you can see the diaphragm is below the 11th rib, لأن اللung is extremely hyperinflated من غير ما العيان ياخد نفس ولا حاجة. Then you have 2 types or 3 types of emphysema. فاكرين انتوا قلتوا احنا في سيست مليان هواء والجدار بتاعه رفيع تحت البلورة يبقى emphysematous bullet. دوت اسمه باراسيبتال emphysema. لكن في emphysema تانية موجودة في وسط اللنج كور اسمها centri lobular emphysema. وفي نوع ثالث اللي هو الميكتشر ما بين الاثنين اللي هو centri lobular and paraseptal الاثنين مع بعض. لو انت شفت المنظر ده خلاص مش محتاج differential diagnosis and this paraseptal emphysema is easy in the diagnosis. ولكن اللي عامل لنا مشكلة هو the centri lobular. السنتري لوبيلر امفيزيما بيبقى قريب قوي من بقيه السيستس الثانيه سبيشالي السيستس بتاعه الليمفانجي. لكن هتقول الليمفانجي بتيجي في الستات والامفيزيما بتيجي في الستات والرجال. لكن ما هواش يعني جود ديفرنشيتنج. لكن احنا من حظنا ان معظم الناس اللي عندها سنتري لوبيلر لابد ان يكون معاها جزء باراسيبتال. Then you got the diagnosis من الباراسيبتال ليجنز اللي هم مترصصين تحت البلورا وطبعا مع الكلينيكال والبلمونري فانكشن تيست والكلام ده كله. At this case you can see multiple emphysematous bulli باين قوي ان هم emphysematous bulli برغم ان هم مش موجودين تحت البلورا of the central lobular part. And this is also emphysema and you can see this ان هو الوول بتاع الemphysematous bulli is not appreciated ما انتش شايفه قوي لانه بيبقى رفيع جدا على عكس التو ليجنز اللي قبل كده اللي هم الهيستيوسايتوزس والليمفانجيوبلايمايماتوزس. And here you can see the subpleural emphysematous bulli وبرضه central lobular emphysematous bulli. ولما البولة تكبر بيسموها bullous emphysema which is totally different عن disease تاني اسمه bullous lung disease. bullous emphysema يعني في emphysema وفيها bulli. لكن bullous lung disease ده اسمه vanishing lung syndrome يعني حاجة بتستروي اللنج كلها عيان صغير قوي في السن ما عندوش مشاكل اكتر من ان هو بيدخن. This disease is relatively common in smokers and it's totally different and you cannot see الا traces of the lung حاجه كده فاتله ما بين البولي وكده اسمه vanishing lung syndrome او bullous lung emphysema. Then the tuberous sclerosis is diagnosed by clinical. العيان عنده cutaneous tubers عنده mental retardation عنده calcification intracranial وعنده سيستس في اللنج ما تفرقش قوي عن الليمفانجي كتير ولكن اللي بيفرق ان هو معاه other findings. اشهر finding على الاطلاق في التيوبرس هي الانجيومايلايبوما. An angiomyolipoma is common in the kidney and can occur also in the liver. Then you can see multiple fat containing lesion in the kidney. اشهر حاجه containing fat in the kidney is angiomyolipoma. بالرغم ان في 5 تانيين زي اللايبوما والزالسوجرانيلوما والسبايلونيفرايتس والتيراتوما والديرمويد والكلام ده كله لكن the most common on top of the list على الكدني هو الانجيومايلوبوما fat containing. Then this is a case of classic tuberous sclerosis, multiple cysts in the lung, large angiomyolipoma bilaterally in both kidneys, and the classic periventricular subdural